السلام عليكم. عقلتوا على هذيك الفازة اللي كانت عامرة بالورد اليابس اللي وقفو هو ميت؟ هزيتو وحيدتو وحطيتو بكل حب واحترام بحال كندفن في شي ميت. تبقى لي في ايدي هاد الفازة خاوية ما فيها لا حياة لا موت، غير زاجه خاوية كتشوف فيا. وانا نحس بواحد الاحساس غريب، حسيت بالفراغ. دابا هاد البلاصة هادي اللي كانت عامرة بالالوان والروائح والذكريات مالها ولات باردة وساكته. وهذا هو نفس الشيء اللي كيوقع لينا مع التخلي، كنقدروا نخليو الحاجة تمشي ولكن كنخافوا من هذاك الفراغ اللي كيجي من بعد، كنبغيو نحيدو الميت وكنخافوا من السقيل اللي كيجي من بعد. كنفضلوا نشوفوا حاجة ميته واقفة على فازة خاوية كتشبه لينا اكثر من القياس. ولكن واش عرفتي هاد الفازة هادي راه هي البداية، وهاد الفراغ هذا راه ضروري غادي يمكن لينا اننا نمسحوها ونغسلوها مزيان ويدخل ليها الهواء وترتاح. ما غاديش نجيو نعمروها باش ما كان، ما غاديش نعمروها ديك الساعة، لا غادي نخليو الفراغ يكون وغادي نخليو الفازة ترتاح شوية بين ما فكرنا اي نوع ديال الورد نقدروا نديرو فيها من بعد. خليت لكم هاد الكلمة من كلام النساء، انا وفاء وهذا كلام النساء.